السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ الصحة لاباس؟ نتوما بخير؟ كلشي مزيان؟ بالنسبة للانسان ولا الانسانة اللي مبتدئة وما عارفاش كيفاش كتركب الابره، وكتبقى الماكينة كتركب الابره وكتبقى تقطع عليها وتخلف صوتي، ما كتشدلاش غرزه، مرة كتشد مرة ما كتشدش وكتقطع. هذيك الابره كتركبها مقلوبة. الابره ديما تكون هاد اللعيبة هادي راه فيها واحد الشريطه هابطة في الوسط، ها هي هادي هابطة، هاد الشريطه في الوسط ديما تكون لهاد الجهة هادي ديال جهة اليسار، جهة الجهة اليسار. الا درتي هاد الجهة للجهة ديال اليمين راه غتبقى تقطع ليك ديما، غتبقى تقطع ليك وغتخلف ليك. ها انت خليك معايا، ها انت شو هاد الجهة هادي، هاد الجهة هادي فيها شريطه من هنا هابطة في الوسط، بحال الشريطه في الوسط محفره. وهاد الجهة هادي اللي جيت اليمين، ها انت الجهة اللي جهة اليمين، الجهة اللي جهة اليمين فيها غير واحد الحفيره، ها هي. ها انت ها هي فيها غير واحد الحفيره هنايا، هنا طالعه كلها سميتو ما فيها لا شرطه لا حتى حاجة. هادي هنا حفيره ديما. هاد الجهة هادي تكون جيت يدك اليمنى، ديما تكون هاد الجهة اليمين. الا درتي هاد الجهة اليسار انا كنقول لك ديما تقطع عليك وديما تصوتي الغرزه، متبقاش تشد ليك الغرزه، مرة تشدها مرة ما تشدهاش، المهم تعذبك. هادي انا كنقولها بالنسبة للناس المبتدئين يديروا هاد القضية في دماغهم، ماشي يركبوا الابره اللي مفرد تهرس لهم الابره يركبوها ويقول لك الماكينة كتصوتي، كتقطع. هذا راه سميتو ان درتي الابره مقلوبة راه ممكن راه ما عمرها غتشد لك الغرزه وما عمرها غتبقى تقطع ليك. ونتمنى والله تكونوا استفدتوا. المهم انا كنقول لكم غير هاد الجهة هذه المحفره جهة اليمين، والجهة الاخرى اللي فيها داك الشريطه طالعه حتى الفوق راني وراسكم ديما تكون جهة اليسار هذه. نتمنى والله تكونوا عرفتوا هاد القضية هذه اللي قلنا لكم، والله يسخر للجميع.